ترى يوم القيامة النبي يريد أن يدخل أمته الجنة، ويبقى رجل يدور والملائكة تسحب أهل النار، وهو الرسول يريد أن يسحبه إلى الجنة، فيقول دعوه فإنه من أمتي، فتقول الملائكة إنك لا تدري ماذا أحدث بعدك، هذا ضيع وبدل وخالف. فيقول النبي سحقا سحقا سحقا، ثم يتركه وتأخذه الملائكة فتزج به في نار جهنم.